بيان. دونك نخدمو بواحد التمرين تطبيقي. نعتبر الدالة العددية اف دو اس كتساوي 2 أس إكس أس 3 ناقص إكس. حدد مجموعة تعريفها، يعني مجموعة تعريف اف، ثم أحسب النهايات عند محداتها، يعني محدات ديال اف. ثانيا أحسب مشتقة اف، المشتقة الأولى، ثم أعطي جدول التغيرات. دونك لاحظوا معايا دابا حددت دي دو اف. بيان سيغ دي دو اف فاسيل، اوكي. بيان سيغ معنديش مشكل اكس أس 3 ناقص اكس باسكو دو ماشي مشكل فيها، اوكي. يعني ديفيرون ا كوا ا 0 اي ا 1 اي بوزيتيف، اوكي. دونك معنديش بروبليم. دونك لاحظوا معايا بان اف دو اكس كتكتب على هذا الشكل، هي ليكسبونسيال دو الالان ديال 2 أس إكس أس 3 ناقص إكس. دونك هاد الأس ديال 2 غيهبط هنا حدا الإلين، يعني ليكسبونسيال إكس أس 3 ناقص إكس في إلين دو 2. بيان. ومنه فإن صي. دونك ومنه فإن دي دو إف كتساوي إر، وي و نو؟ دي دو إف كتساوي إر، يعني موال انفيني بليس لانفيني. المحدات ديال دي دو إف هما موال انفيني بليس لانفيني، يعني نحسبو لا ليميت موال انفيني ولا ليميت بليس لانفيني. يعني لاحظوا معايا ليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى مثلا بليس لانفيني كتساوي ليميت ديال ليكسبونسيال. دونك ندير هاد ليكسبرسيون ديريكتومون اكس اس 3 ناقص اكس في الالان دو 2 اكس يؤول الى بليس انفيني. دونك نعوضو بليس انفيني. لاحظوا معايا تعطيني بليس انفيني اس 3 هي بليس انفيني ناقص بليس لانفيني، دونك فورم انديتيرميني او شكل غير محدد. في هاد الحاله خصني ندير شي حاجه باش يعني نتخلص من هاد الشكل غير محدد. دونك لاحظوا معايا بان العامة مثلا باكس اس 3 هي الليميت. دائما فاش تكون عندك بليس انفيني ولا موال انفيني فكر في التعميل اول حاجه، اوكي. دونك اكس يؤول الى بليس انفيني لا خرج لك شكل غير محدد، ماشي تجي دائما ليس نبدا دير التعميل حتى تشوف واش عندك شكل غير محدد، اوكي. بيان. دونك الاكسبونسيال اكس اس 3 عامل لواحد ناقص واحد على اكس اس 2 في الالان ديال 2، ويلو. بيان. دونك هذا يؤول الى الصفر عندما يؤول اكس لبليس انفيني واحد على اكس اس 2، اوكي. دونك كتبقى لي واحد في الالان ديال 2 يعني الى 2 اكس اس 3 يؤول بليس انفيني يعني لا ليميت كتساوي بليس انفيني ديريكتوم. نفس الطريقه ليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى ناقص ما لا نهايه، اوكي. دونك ديريكتومون لاحظوا معايا غادي نعوض غير موال انفيني. دونك هذا 1 سور اكس اس 2 تؤول الى الصفر، دونك كتبقى لي هنا موال انفيني اس 3. ليكسبونسيال ديال موال انفيني كيساوي كوا؟ بيان سور ولكن ردوا معايا البال، راه الالين دو 2 الالين دو 2 راه بوزيتيف، يعني الا كانت مثلا الالين ديال 1 على 2 يعني راه غادي تبدلوا الليميت، اوكي. يعني تقدر هذه ديال بليس انفيني تخرج لك موال انفيني وديال الموال انفيني تخرج بليس انفيني، اوكي، اولا زيرو اكسيتيرا، اوكي. رد البال بالنسبه للالين ديال هذا العدد اللي كيكون هنا، اوكي. واش ما بين صفر وواحد قطعا ولا اكبر قطعا من واحد، اوكي. رد البال في هذه الامور هذه، اوكي. دونك اف دو اكس، دونك لاحظوا معايا عوضنا الموال انفيني، دونك كتعطيني بيان سور ليكسبونسيال ديال موال انفيني. موال انفيني بيان سور في الالين ديال 2 غتبقى موال انفيني باسكو الالين دو 2 بوزيتيف، وي ولا؟ دونك يعني ليكسبونسيال موال انفيني كتساوي كوا؟ كتساوي زيرو، صافي ديريكتومون زيرو. بيان. دونك دابا قال لك احسب لا ديريفي اف بريم، يعني دونك نكمل غير هنا. دونك اف بريم بيان سور اف راه قابل للاشتقاق على ار، ما عندناش مشكل، كتساوي لا ديريفي ديال هادشي. بيان سور نخدمو بهادي باسكو لازمنا نديريفيو هادشي، راه مغنقدوش نديريفيو باش تكونوا فاهمين، راه صعيبه. كنستعملو دائما الالين وليكسبونسيال فاش كيكون عندنا عدد اس المتغير، اوكي. ردي بال معايا في هاد الامور اللي كنقول لك، اوكي. بيان. دونك يعني لا ديريفي ديال هادي يعني ليكسبونسيال نديرها ديريكتومون، يعني لا ديريفي ديال هادشي اللي ما بداخل ليكسبونسيال، يعني اكس 3 ناقص اكس لا ديريفي ديالها هي 2 اكس اس 2 ناقص 1 في الالان ديال 2 مضروب في ليكسبونسيال وكيبقى داكشي نفسه، اوكي. بيان. لاحظوا معايا مزيان ان بيان سيغ سا بوزيتيف و نو،
بيان سور غادي يكون عندنا مثلا اذا كان اكس اونتر موان زي ان وي ولا. دونك غيكون عندي بروبليم غير في موان زي ان باسكو هادو بوزيتيف، ليكسبونسيال توجور بوزيتيف، ان دو بوزيتيف، دونك غيبقى لي الاشاره ديال هادي. دونك الاشاره ديال هادي اللي غتحكم لي بيان سور. دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك ici مثلا هنا ici x هو l'infini plus l'infini. بيان سور هنا f prime de x نديرها صغيرة ولا f de x. دابا غنشوف الإشارة ديال المشتقة. دونك لاحظوا معايا فين كتنعدم في باغ اكزومبل 1 sur racine de 2 وي ولا. دونك 1 sur racine de 2 لاحظوا معايا إلا درت 1 sur racine de 2 شنو غيوقع لي؟ هي 1 sur 2 في 2 يعني غتبقى لي. دونك هنا غتنعدم ليا في 1 sur racine de 2 وي ولا. يعني هنا فين تنعدم. بيان دونك لا كان بيان سور كبر وفي موان نزال سور راسين دو 2 يعني في جوج ديال الحالات موان نزال سور راسين دو 2 ولا غديرو دلتا تو سامبلوم ديرو دلتا وغتخرج لكم يعني دلتا في هاد الحالة ديسكريمينو غير ديال هاد المعادلة. اوكي 2 اكس اس 2 ناقص 1 يعني بي ما كاينش يعني ناقص مع ناقص يعني كتساوي 4 في 2 يعني 8. اوكي يعني موان بي يعني ما كاينش موان غاسين دو دلتا يعني هادي هي 2 غاسين دو 2 او كاري ولا يعني 4 في 2 ولا. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك يعني اكس 1 شنو غيساوي ناقص غاسين دلتا يعني ناقص 2 غاسين دو 2 ديفيزي بار 2 فوا 2 يعني بيان سور كوا oui quoi bien sûr parce que bien sûr غتكون oui oui donc غتكون عندي 2 فوا 2 يعني 4 يعني ايكال bien sûr غتبقى لي موان زا sur racine de 2 ou la racine de 2 ou la moins racine de 2 sur 2 par exemple ou x2 bien sûr كتساوي quoi 1 sur racine de 2. كنتمنى يكون هادشي كيبان راه كنزرب شويه باش ما نضيعوش الوقت. اوكي دونك يعني الا كان بيان سور اكس اونتر هاد لو دو راسين راه غيكون بيان سور نيجاتيف ولا لا غتكون بوزيتيف لا بوزيتيف. باغ اكزومبل ما عرفتيش غتكون بلاسي باغ اكزومبل شي نومبر كبر من 1 sur racine de 2 مثلا ب 1 مثلا يعني هنا تعطيك 2 موان 1 دونك يعني يعني بوزيتيف يعني بوزيتيف نيجاتيف يعني كروسونت ديكروسونت كروسونت. بيان سور في موان انفيني شحال لقينا لا ليميت زيرو و بليس انفيني شحال لقينا بليس انفيني. اوكي صافي دونك هادشي اللي طلبوا منا. دونك باغ اكزومبل تحسب لي ليماج دي زيماج بيان سور هنا راه غيكون واحد المماس واحد طونجونت واحد المماس اللي غيكون افقي. اوكي اوريزونتال واحد المماس اوريزونتال في النقطه ناقص 1 على جذر 2 1 على جذر 2. اوكي يعني عندنا جوج ديال لي طونجونت اللي غيكونوا مالهم اوريزونتال يعني افقي. بيان كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد الدرس الدواء الاسري يعني كيف ما شفتوا يعني درس جد بسيط سهل بزاف وكما ماشي شي حاجه صعيبه. كنتمنى نكون توفقت باش فهمتوه اي بون كوراج.